الجيل الفلسطيني الصغير يعني رح نحرر فلسطين عن جد. يعني ما في أي واقع تاني، أي أوبشن تاني، لازم نحرر فلسطين. يعني الأمريكان كيف بفكروا عن فلسطين وبيحكوا عن فلسطين 2021 كتير غيرت هالشغلة. لما نضعف الشرطة هون عم نضعف الجيش الإسرائيلي، لأنه هم بيشتغلوا مع بعض. يعني الإعلان الكبير اللي صار وهلأ الميديا كفرج اللي صار أثر على الطلاب وخلى الحركة أقوى. يعني ما بدت هلأ وما رح تخلص هلأ، رح تستمر. يعني في أكتر من 100 جامعة هلأ حالياً عم بيعملوا الانكامبمنتس هدول، الحركة بالجامعة. وهاي الشغلة ما بنحكى عنها بالإعلان، ما بنحكى عنها بالإعلان. يعني هاي الحركة حركة بالجامعات، بس صارت حركة يعني على مستوى الجاليات يعني كمان. بالضبط. اللي بنعمله بأمريكا كتير بيأثر، مش بس شوي، لأنه لو ما كان يأثر ما كانوا لهالدرجة يحاولوا يوقفوا الحركة. مرحبا، أنا اسمي رؤى دعاس، وأنا بشتغل مع منظمة الطلاب للعدالة بفلسطين. وكتير انبسطت بهاي الحلقات. حسيت حالي يعني أنا كوحدة بشتغل جوا الحركة، حسيت حالي كتير تعلمت عن برا الحركة، كيف الناس بيشوفوا حركة الطلاب، وعن شو النقط الناس عم بيحكوا عنها، وشو النقط اللي إحنا لازم نفكر فيها عشان إحنا كمان مش بس يعني إحنا كمان نتعلم ونتطور كمنظمة وكطلاب بنشتغل بهالمجال. وتاني إشي طبعا يعني هلأ يعني أنا عادة المقابلات اللي بعملها بالإنجليزي، فحسيت حالي يعني العربي بهالساعة كتير تحسن، وأهلي أكيد حينبسطوا لما يشوفوا المقابلة كتير. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفتي لليوم العزيزة رؤى دعاس. من خلال متابعتنا للحراكات في الجامعات الأمريكية اللي أثلجت صدورنا وفرحتنا وأشعرتنا فعليا بنوعية مناصرة ولخصوصيتها فعليا لوجودها في عمق الولايات المتحدة الأمريكية، اللي تماهت ودعمت وشاركت فعليا في الإبادة اللي احنا قاعدين بنشوفها اليوم. بالنسبة لنا تلقينا الصورة والخبر من داخل الجامعات على مستوى الطلبة، على مستوى الطاقم التدريسي، على مستوى الناشطين، على مستوى الجامعات، على مستوى المنظمات. تلقيناها بفرحة كتير كبيرة وبتقدير كتير كبير. الإعلام العربي فعليا انشغل بتغطيتها، ولكن التغطية كانت بالأكثر تغطية خبرية بتبلش من بداية الحراكات، أو بالأكثر من بداية 7 أكتوبر. في حوارنا لليوم رح نجرب نخوض نقاش أطول من ما قبل من لحظة 7 أكتوبر، من اللحظات اللي بلشت تتراكم فيها هذا المستوى من التنظيم، واللحظات اللي بلش فيها الفعل على مستوى الهوية، على هوية الناشطين، هوية الفاعلين، والكمان النقطة الأهم فكرة الخطاب وتطوره على مدار هذه السنين كلياتها، اللي خلانا نشوف هذا المشهد. واللي المشهد على مستوى تنظيمه وعلى مستوى الخطاب وعلى مستوى معرفتنا في الجاليات الفلسطينية حول العالم مش فعل ببلش تنظيمه بيوم وليلة ولا حتى ب6 أشهر. في حوارنا لليوم رح نخوض حوارنا على مدار السنين السابقة اللي سبقت هذه اللحظة، في محاورة لفهم شو قاعد بصير اليوم، وعشان فعليا نبني توقعات موضوعية وواقعية لقدام أكثر. قبل ما نبلش حلقتنا بدي أشكركم مسبقا ومقدما على دعمكم واستثماركم في محتوى بودكاست تقارب من خلال الرابط اللي موجود في وصف الحلقة. شكرا لكم على مشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا مهتم فيه، وشكرا أيضا لمشاركتكم معي كل مقترحاتكم، مواضيعكم، أفكاركم لنقاشها في بودكاست تقارب. بفضل مشاركتكم ودعمكم تقارب سيكون أقرب دائما لجمهوره. وبهيك منبلش. طيب بس على تليفونك هلا الموجات موجودة؟ طيب أهلا وسهلا فيك رؤى. أهلين. شكرا إنك صحيناكي بدري. مش مشكلة، أهلين. ويعطيك ألف عافية، أنت متعاونة جدا، ممنون لك. وزي ما حكيت لك إحنا في تقارب نترك الضيف يعرف نفسه عشان بدي أستغل الوقت كمان عندي وعندك.
ف أعطينا السطر الممل اللي بتكرهيه أو تعودت عليه، هذا السطر أو السطرين، وبعدين احكي لنا قصتك أو نشأتك. تفضلي. أهلا وسهلا. أهلين، أهلا وسهلا. أنا اسمي رؤى، وأنا هلأ طالبة بجامعة بنسلفانيا، بدرس علم نفس دكتوراه. هاي السطر الممل وبعدين القصة الكاملة. أنا ماما من نابلس، وبابا من قرية صغيرة قد نابلس اسمها حجة. ف عائلة بابا وماما طلعوا من فلسطين، انقلعوا من بيوتهم يعني من سنة 67، وراحوا على الأردن. فانولدت أنا بالأردن بعمان، وبعدين عشنا بعمان 2 سنين، ورحنا على صلالة بعمان، وعشنا بصلالة حوالي 7 سنين لحد ما صار أنا عمري 9 سنين. وبعدها رحنا على كندا وضلينا 2 وبعدين اجينا على أمريكا. فلما اجينا على أمريكا كان عمري حوالي 11 سنة أو 12 سنة يمكن. تعرف الواحد يعني أول ما يجي على أمريكا صعب، الواحد ما بيكون متعود. فكنا صغار أنا و3 إخوان. كنا يعني صغار وعشنا وكبرنا وهيك إشي. وبابا كتير كان يقولنا إنه يعني كان يقولنا إنه يعني لما نسأله ليش ننقل من هون لهون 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 لهون، أو ليش وضع الحياة هيك، وليش يعني ليش هيك الحياة، كان يقولنا إنه بسبب إسرائيل بسبب الصهاينة لأنه أخذوا يعني بيتنا موجود ومش قادرين نعيش فيه، فعشان هيك بنضلنا ننقل. يعني كبرت، ولما كنت صغيرة وكبرت وأنا بابا دائما كان يقولنا إنه هاي هيك شغلات. ففلسطين قريب يعني كتير كانت قريبة على قلبي. فلما وصلت على الجامعة بديت منظمة اسمها الطلاب للعدالة بفلسطين، واستمريت معاها من لما كان عمري 18 سنة لهلأ. طب قبل ما أروح، عشان أنت صرت حاكي Students for Justice in Palestine معناها طلاب من أجل العدالة في فلسطين، صح؟ National Students for Justice in Palestine، شو معنى National تيجي هون؟ شو بالعربي بتعربوها؟ هو أنا مع Students for Justice in Palestine ب Butler University و Pennsylvania State University. أوكي، بس NSJP بالعربي شو بتطلع؟ ناشنال هون هذه إيش بتطلع؟ سؤال جيد صراحة. لأنه من الصبح قاعدين بنفكر فيها، لجنة القيادة عليا، لجنة مش عارف إيش، لأنه مش ناشنال بالعربي، يعني مش رح تطلع ناشنال زي ما هي. لا ما بتزبط. طب وجزء من نشأتك بظن في إشي كمان شاغلني، أو يعني ضليت أفكر فيه بعد ما حكينا أول تليفون. أنت ليش بتحكي عربي هالقد؟ لأنه لما وإحنا بالبيت ما بصير نحكي إنجليزي بس بابا وماما بس بالعربي. ضلوا أهلك محافظين على هذا الشيء. أكيد. أوكي. طيب رؤى، كيف بتحبيش يتم تعريفك؟ شو الصفات والتعريفات اللي بتكرهيها أو ما بتفضليها؟ إنه يعني أنا فلسطينية، مو أمريكية ولا خلاص فلسطينية. ما بحب إنه الناس يحكوا عني أمريكية. وين بيحكوا عنك أمريكية؟ بأي محيطات؟ بتعرف أحيانا الناس خلص، الواحد لما يكون عايش في محل بيصير إنه من هداك المحل. فأنا صلي 13 سنة عايشة بأمريكا. فأحياناً بعيش أو قصدي بزور عائلتي بعمان بالأردن، وهيك لما نطلع ونحكي مع الناس إنه هي يعني أجنبية أمريكية هيك إشي. وفي له دلالة ثقافية، دلالة اجتماعية، أو الناس لما بتحكي عن يعني بتوصفك بأمريكانية بتكون تفكر فعليا إنه
إنه بتيجي معها باكج ثقافية؟ آه. آه. أعيد السؤال. آه. بقصد مثلا لما بيحكوا إنه فلان هدول فلسطينية أمريكا، نقعد إحنا نحكي إنه في لهم مواصفات 1 2 3 4 5، فزي كأنها بتيجي باكج من الصفات أو العادات والأفكار اللي إحنا بنكون ستيريوتايبس، خلينا نحكي بنكون مفكرينه عنهم. فأنت فعليا بتكرهي فكرة الستيريوتايب يعني عن فلسطينية أمريكا، ولا فكرة إنه هدول أمريكان يعني فبنحكى عنهم 1 2 3 4 5 من الصفات وخلاص؟ والله يعني مو حتى عن الستيريوتايب، بس بحس إنه يعني الواحد يعني إحنا طلعنا من فلسطين لأنه كنا مجبورين، يعني عارف، مش إنه أمريكان وخلص راحوا وهذا. فما بحب الواحد هيك، بحس إن هاي الشغلة، هاي الصفة بتبعد الناس عن فلسطين، أو بتبعدني عن فلسطين. فأظن إنه في صفات لما الناس يحكوا كلمة إنه هاي واحدة أمريكية أو واحد أمريكي، في صفات أكيد بتيجي للبال. وبس هدول يعني ما أهم إشي نقرب من نفسنا على فلسطين. أوكي. طيب رؤى، بالشق الثالث كمان زي ما اتفقنا وحكيت لك مسبقا، بحب أعرف أنا قصتك مع فلسطين إمتى، أو شو الحادثة أو القصة اللي بلشت معها هويتك الفلسطينية كهوية فاعلة، أكتر من فكرة أنه هي شيء رومانسي أو مجرد رمز وهيك، لأنه واضح لي أنك أنت يعني داخلي كتير بالاكتيفيزم وبالنشاط. ففعليا شو القصة أو الحادثة اللي خلتك تكوني فاعلة أو أكتف باتجاه فلسطين؟ بتعرف، يعني هذا السؤال بنسأل كتير، والواحد يعني كتير قعدت أحاول أفكر شو الحادثة، شو الإشي اللي صار اللي هيك قربني على فلسطين. بس أظن إن في أكتر من شغلة. أول شغلة زي ما حكيت، لما كنا صغار، بابا كتير كان يقول لنا إنه يعني كل إشي، أهم إشي فلسطين، أهم إشي فلسطين، كله لفلسطين. يعني إحنا يعني الصهاينة عملوا هيك وإسرائيل عملوا هيك. فكتير هاي الفكرة كتير انعادت لما كنت صغيرة. فهاي الشغلة أظن كتير كانت مهمة بالنسبة إلي. ولأنها مش بس لأنه يعني سمعتها كتير، بس لأنه يعني هيك صرت أنا أفهم حياتي. إنه يعني أنا عشان هيك صار يعني مريت بهالحالات، أو عشان هيك أهلي هيك عملوا، عارف. حسيت إنه يعني صرت أفهم حياتي بهالطريقة، فكتير أثرت علي. بس غير هيك، أنا أول مرة رحت على فلسطين كان عمري 18 سنة. رحت أنا وماما وإخواني، ومرينا من هذاك الجسر بالأردن، من خلال الأردن. متذكرة لما كنا سايقين وعم نقرب، وشفت هيك لافتة مكتوب عليها إسرائيل. والواحد ما بعرف شو اللي يعني، أنا يعني كنت متعودة إنه خلص بأمريكا الناس بيحكوا كلمة إسرائيل، وبيحكوا إنه هاي الشغلة عن جد موجودة، يعني كاين موجود، مش إنه يعني إحنا ما بعرف متعود، يعني إشي عادي بأمريكا. بس ما كنت متعودة، ما بعرف، هيك ببالي بالبلاد العربية ما في هاي الشغلة، مو موجودة. ما في إشي اسمه إسرائيل. فلما شفت هاي اللافتة كان مكتوب عليها إسرائيل، ما بعرف ليش، بس إشي كتير أثر علي. ولهلأ متذكرة هذيك الثانية لما شفت يعني الإحساس والذكرى كتير، يعني زي كأني عايشة بهذيك هذيك الوقت، هلأ عم بشوفها. ف يعني شفت إنه يعني مش بس بأمريكا، مش بس يعني حتى بالبلاد العربية في هيك إشي. وعن جد مش بس إنه يعني حدا حاكيه، بس مكتوب على لافتة في إشي إنه هاي أنتوا هلأ داخلين على إسرائيل. فهاي هذا الإشي الثاني اللي كتير أظن أثر علي. ثالث إشي اللي أثر علي، اللي يعني قربني على فلسطين وعلى الأكتيفيزم وهيك إشي، هي أكيد الروح على فلسطين. فإحنا لما رحنا على فلسطين أول مرة، رحنا زرنا
حجة ونابلس، وزرنا بيت الدعاس. والبيت هلا يعني ما عايش فيه حدا، ما فيه حدا، وصار له فترة ما فيه حدا. فلما رحنا تعرف البيت لما صار له فيه يعني سنوات ما في حدا، بيبين عليه إنه في غبرة وفي كسور وهيك إشي. هاي يعني شوفت البيت، ويعني حسيت حالي إنه يعني هاي كانت مفروض تكون حياتي. يعني المفروض أكون أنا عايشة هون هلأ، وماما وبابا هون، وإخواني هون، وسيدة وتيتا هون. يعني الكل مفروض إنه هون نكون عايشين. بس بالعكس، يعني أنا هي كان عمري 18 سنة، هو مش بس مو عايشة هناك، بس أول مرة بشوفه. ف يعني هاي ثالث شغلة كتير كمان أثرت علي. انت لما يعني رحت امريكا كم كان عمرك؟ اي سنين؟ 11 سنة. انت مواليد اي سنة؟ 2099 آخر يعني. يعني انت فعليا رحتوا على امريكا 2011؟ اوكي. ففعليا انتو يعني رحتي بوقت كانت كمان اظن الاعلام عم بحكي بالمنطقة العربية، وبحكي فترتها بالثورات وبالاحداث اللي صارت اخر 10 سنين. أكيد. اوكي، فما صار في انقطاع فعليا، يعني ما اخذتيش بريك فعليا من البلد من مرة. لا. طيب، لما خلال فترة المدارس انتوا كنتوا او حدا مثلك فعليا كان فاعل او كان اكتف في المدرسة، او كان في اطر او كيانات او مجموعات فاعلة باتجاه فلسطين، ولا بس اللي هو النطاق تبع الجاليات؟ هلا بالمدرسة ما يعني كان في منظمات للمسلمين وهيك إشي، بس مو لفلسطين. ف يعني المنظمات فلسطين أكتر إشي كانت بالجامعة. بس هلا والله هاي الشغلة بدأت تتغير. هلا صار في بالمدارس الطلاب، يعني حتى بالميدل سكول بالصف السابع والثامن والتاسع وهيك إشي، صاروا يبدوا منظمات لفلسطين بالمدارس نفسهم. المنظمات هذه من يعني تابعة لمين، او شيء بيشبه الاس جي بي، طلاب من اجل العداله فلسطين؟ والله. اوكي، بمدارس ثانويه. وهدول المجموعات امتى بلشت فاعلة بالمدارس؟ أظن صراحة يعني بآخر كم من سنة، آخر 2 3 سنين، بدينا نشوف إنه بالمدارس في هيك إشي. وصرت يعني أنا وصل لي أكتر من مرة إيميل إنه أنا يعني فلان، اسمي أبصر إيش وعمري أبصر إيش بهاي المدرسة، وبدي أبدأ هاي المنظمة، ولقيت اسمك تقدري تساعديني. كتير يعني متحمسين الطلاب. يعني باللي احنا قاعدين بنحكي فيه رؤى، بتخيل انه الطلاب اللي قاعدين بنشوفهم سنة اولى وسنة تانية بالجامعة، بقدر اتخيل انه هدول اصلا مبلشين مسار تنظيم او مسار فعل باتجاه فلسطين من المدرسة، الناس اللي احنا قاعدين بنشوفهم اليوم في الجامعات. وبعضهم أكيد من المدرسة، وكمان يعني في المظاهرات وهيك إشي الناس يعني حتى إحنا لما كنا صغار كنا بالمدرسة، أهلنا كانوا ياخدونا على المظاهرات. فحتى يعني بعضهم بالمدرسة كانوا نشيطين، وحتى يعني حتى لو ما في منظمة بالمدرسة، برا المدرسة يروحوا على المنظمة، على المظاهرات قصدي، ويروحوا على الإيفنتات وهيك إشي بالكوميونتي. بس يعني بتحكي انت عن المظاهرات اللي صارت باخر سنين بس، او من 6 اشهر، يعني اللي هي كبيرة، بس سابقا ما كان في مظاهرات؟ لا، في والله ب 2021 كان في. بس من 2021 قصدي، بس قبلها ما كان في. آه آه إحنا كنا نروح، أنا متذكرة يعني مثلا 2014 لما كنت صغيرة كمان. متذكرة إنه رحنا، وكان في صور وهيك إشي. فبهالسنوات يعني الأحداث اللي بتصير بفلسطين، الفلسطينيين هون بأمريكا نشيطين، ونحاول يعني إنه
نساعد قد ما بنقدر من هون. اوكي، انا لانه بسأل وبفترض انه اصلا يعني 2011 كان ما قبلها في حراكات او في مجموعات ومؤسسات فلسطينية كتير شغالة وقوية بامريكا. 2011 مع الثورات العربية لما انت رحتي فعليا تغير المشهد لانه اختلفوا بينهم وبين بعض او صار في خلافات او بطل فعليا قضية فلسطين قضية اولى، فشوي الاشي تغير. 2014 كان في مظاهرة او كان في فعل، بعدين اخذ الاشي على مدار سنين. فهلا بس عم بجرب ابني يعني تايم لاين او مسار زمني لمستوى الفاعلية عند الناشطين او الفاعلين باللي انت بتحكي لي اياه. فبنحكي احنا على اذا صح اصلا الادعاء تبع انه الطلاب الفاعلين اليوم في الجامعات هم طلاب بكالوريوس بالاكثر، هم الاندر جراجويت، صح؟ نعم. وهدول فعليا تنظموا يمكن بشكل اساسي. ممكن ناخد انه 2021 اللي هي احداث الشيخ جراح وحرب غزة 2021 كانت لحظة مهمة في تنظيمهم وفي هويتهم. نعم. وما قبلها كان فعليا في أطر مختلفة اللي هم وغيرهم كانوا موجودين وشغالين فيها على مستوى الجالية بتحكي لي وعلى مستوى مؤسسات. نعم بالضبط. طيب معناها أنا عم بجرب بس أفكك معاك المشهد تبع المفاجأة اللي موجودة عندنا إحنا بالمنطقة العربية تبعت إنه واو في مظاهرة طلعت في أمريكا. هلا يمكن شوي انه حاجتنا، انا بفكر انه حاجة المنطقة لانه نشوف مظاهرات حول العالم، وحاجتنا لانه نشوف مظاهرات بنوعية المظاهرات اللي شفناها في الجامعات خلتنا نهتم فيها. بس شوي عم بحاول ابني معاكي انه نفهم اكتر التراكم اللي صار على مدار هذه السنين كلياتها، بانه هذه اللحظة ما بلشت من 7 اكتوبر، كان ما قبلها في تفاصيل شغل، وكان في ما قبلها تراكم. ومش بس الجيل زد كيف بسموه او جين زد كيف بسموه هو الحدا الاكتف في الموضوع، صح عم بحكي انا؟ أكيد هاي الشغلة يعني ما يعني أكيد إنه ما بدت بعد 7 أكتوبر، والنشاطات هاي والحركة هاي ما بدت بعد 7 أكتوبر. بالعكس زي ما عم تحكي إنه صار لها سنين. يعني ال SJP المنظمة هاي صار يعني من سنة 93 أظن أول وحدة بدت. من هذاك الوقت يعني صلنا حوالي 30 سنة، وال SJP اكتف، والطلاب نشيطين بالحركة لفلسطين. طب انت لما رحتي فعليا شو كان في يعني شو بتحسي انه كان في دور للاس جي بي او الاس جي بيز الجمع في تكوين هويتك او باعطائك مساحة لتكوني ناشطة وفاعلة؟ الاس جي بي صراحة كانت يعني أهم إشي بالأندر جراد بالبكالوريا. ما كان في أهم ما كان في إشي أهم غير يعني حتى الدراسة ما يعني كل شيء الاس جي بي كان أول شيء. أظن إنه يعني الاس جي بي الواحد ما بعرف يعني شعور غريب، شعور كتير قوي إنه الواحد يكون في يكون يعني part of منظمة يعني بهالأهمية، لأنه يعني بهاللحظة كتير في إلها اسم وإلها يعني على مجال عالمي الناس صاروا يعرفوا اسم ال SJP. بس قبلها بالجامعات كل واحد يعني الصهاينة لسه كانوا موجودين والفلسطينيين لسه كانوا موجودين، فكتير كنا نشيطين. ويعني أنا نفسي بالأندر جراد صار في أكتر من موقف. عملنا كامبينز يعني مرة جبت أنا في واحدة اسمها أنجيلا ديفيس، هي أكتيفيست كتير معروفة. فكنت بدي أجيبها تعمل إيفنت بالجامعة، وقعدنا ننظم وهيك 4 أشهر يعني نشتغل عشان نجيبها على الجامعة. وقبل الإيفنت ب4 أيام الجامعة كنسلت الإيفنت لأنه حكوا إنه الصهاينة حكوا إنه ما بدناش إياه، يعني إنه تضايقوا وزعلوا للأبصر إيش. قعدنا واشتغلنا ويعني نشرنا
نشرنا بالجريدة ونشرنا بيان يعني نشرنا هاي الأشياء وصرنا نعمل نشتغل بالأكتيفيزم. وبالأخير الجامعة يعني خلتها تيجي لأنجيلا ديفيس. وهاي بس هاي الشغلة يعني أثر يعني مو بس بالجامعة نفسها تبعتنا كانوا الناس يعرفوا عنها، بس حتى بجامعات تانيين وبكندا وبأوروبا وهيك إشي صاروا يعني يبعتوا لنا إيميلات ويحكوا معنا ويصير في وكان في تواصل كتير. فحتى يعني قصدي إنه يعني قبل الحركة اللي هلأ شايفينها الطلاب من زمان وهم عم بيشتغلوا عشان يأول حركة ويوصلونا لهون. طب بآخر 10 سنين من إيش بتحسي أو إيش بتفكري أهم الأحداث اللي خلت هذه النشاطات أو المجموعات تكون فاعلة أكثر، سواء على مستوى محلي أمريكي أو على مستوى فلسطيني؟ خلينا نبدأ مستوى فلسطيني. أظن يعني أنا أكيد 2014 كثير كانت مهمة، بس يعني أنا بهداك الوقت كنت صغيرة فما كتير يعني متذكرتها شوي، بس مو إنه كتير. بس 2021 كتير أثرت، أظن كتير أثرت. وشيخ جراح اللي صار وغزة بهداك الوقت كتير يعني صار بفلسطين غير ال كيف تنحكى البرسبشن الأمريكي، يعني الأمريكان كيف بيفكروا عن فلسطين وبيحكوا عن فلسطين. 2021 كتير غيرت هالشغلة. بس غير هيك بأمريكا حركة البلاك لايفز ماتر كمان كتير أثرت، لأنه بهداك الوقت يعني البلاك لايفز ماتر كانت يعني من أهم يعني ولهلأ من أهم الحركات بأمريكا يعني ضد العنصرية. فكتير يعني حركة مهمة. ب 2014 وما بعدها يعني ب 2018 كمان نفس الإشي. حركة البلاك لايفز ماتر صاروا يعني يحكوا عن فلسطين والفلسطينيين يحكوا عن البلاك لايفز ماتر. فيعني وقت أحداث فيرغسون الفلسطينيين بفلسطين كانوا يبعثوا للأكتيفيستس الأمريكان إنه هيك إذا عشان يعني تير غاز، قنابل غاز. بالضبط أيوة. هيك إنه إذا في قنابل غاز هيك لازم تعملوا تاكلوا بصل أو تشموا بصل. القصد إنه بتحكي أنت صار في تبادل نضال، وصار فعليا في بتذكر وقتها إنه كان في منشورات كتير موجودة على السوشيال ميديا اللي بتحكي بإنه إذا صار معكم هيك اعملوا هيك. وصار في مقارنة بين الشرطة في الشرطة في أمريكا وبين الجيش الإسرائيلي. وبعدين صار في الربط تبع إنه أصلا الشرطة الأمريكية بتتدرب في عند الشرطة الإسرائيلية وعند الجيش الإسرائيلي. فصار في هذا الربط اللي بتقصدي فيه على مستوى القمع، صح؟ بالضبط. أنا بساعدك بس عشان يعني أتجاوز بس عندي فضول هون. قبلها كان في نقاش موجود عند الناشطين إنه أصلا إذا أنتم بدكم تكونوا كجاليات ومجموعات فلسطينية فاعلين وشغالين مع المجموعات المحلية التانية، صح؟ قديش قعد هذا النقاش وليش يعني وكيف انحسم؟ كيف تقرر فعليا فكرة؟ عم بتذكر انه كان في نقاش دايما مع الاصدقاء اللي في امريكا الناشطين انه قديش صح فعليا انك انت تنخرطي بالسياسة المحلية في امريكا او بالنشاطات المحلية في امريكا. في ناس كان عندهم وجهة نظر انه اذا كان في ايفنت او كان في مناسبة او حدث ما موجود في امريكا لازم نشتغل معهم ونكون جزء منهم. وفي ناس تحكي لك لا انه احنا بس بنشتغل لفلسطين. كان هذا الديبيت موجود، صح؟ ممكن تحكي لي عن هذه الفترة، عن هذا النقاش؟
هو هذا النقاش يعني فيه يعني أحياناً لسه بيكون موجود، إنه مش نقاش خلص. بس أظن إنه هلأ اللي تغير إنه الناس يعني صرنا نحكي إنه يعني اللي النضال هون، يعني إنه مثلاً حركة Black Lives Matter هون لما نشترك فيها هاي الشغلة، يعني بنعرف إنه يعني الصهاينة مثلاً الشرطة هون والIDF شو اسمه الجيش الإسرائيلي. الجندي الإسرائيلي، الجيش الإسرائيلي بيشتغلوا مع بعض. فإحنا لما شو اسمه يعني لما نساعد الناس أو لا، يعني لما نساعد الناس هون، نساعد ناس بفلسطين، نفس الشيء لما نضعف الشرطة هون عم نضعف الجيش الإسرائيلي، لأنه هم بيشتغلوا مع بعض. فلما الواحد لما يشتغل هون كمان بيشتغل هناك. فهاي الشغلة إنه هاي السيبريشن، إنه يعني في هذا هون وهذا هون، هاي الشغلة تغيرت. يعني صار الناس يفهموا إنه لا، بالعكس، يعني الصهاينة وين ما كانوا بيشتغلوا هيك. وأمريكا الإمبرياليزم، يعني لما الإمبريالية موجودة هون وموجودة بفلسطين، يعني موجودة بتأثر على فلسطين. فلازم نضعفها هون عشان نساعد فلسطين. اوكي، طيب هذا بتفكري انت انه شكل الحسم او شكل النقاش اللي بتحكي عنه هذا اللي هو الاجيال اللي يعني جيلكم هو اللي حسمه وقرره، ولا الاجيال الاكبر؟ لانه الاجيال الاكبر كانت اكثر فعليا بتشتغل بمساحاتها، انتوا الجيل اللي قرر فعليا او انخرط وانشغل بالجامعات وانشغل مع المجموعات الثانية، صح؟ اكيد في فرق. أظن إنه يعني جيلنا إحنا أكيد كتير تغير عن الأجيال اللي قبلنا. وأظن إنه كمان يعني في أشياء تغيرت، يعني مثلاً بعد 9/11، بعد 2001، هاي الشغلة كتير أثرت على العرب والمسلمين بأمريكا. ف كانوا يعني بعدها الناس، يعني في CIA صاروا أبصر إيش، والFBI كتير غيروا كيف بتعاملوا مع العرب ومع المسلمين. فبعدها مر في فترة إنه كانوا الناس خايفين إنه ما بدنا نعمل هيك، لأنه شايفين إن هي عم بياخدوا الناس من بيوتهم وعم بيسجنوهم وهيك إشي. كانوا الناس خايفين. فهذاك الجيل كان يعني خايف يقرب على فلسطين، يعني لهالسبب. بس هاي الشغلة تغيرت مع الأجيال اللي إجوا بعدها. يعني إحنا هلأ جيلنا، أنا كان عمري سنة لما الوقت 2001، فهذا الخوف مو موجود زي ما كان موجود بالأجيال اللي قبلنا. وكمان شيء تاني إنه بظن الخلافات اللي كانت وقتها داخل فلسطين على مستوى تنظيمات وأحزاب وحماس وفتح وسلطة وكذا، اللي انعكست فعليا على المجموعات والمؤسسات، انتم مش جزء منها، يعني انتم ما بتعرفوها ومش جزء منها. فكل الطوش اللي هي تبعت حماس وفتح وغزة ورام الله وكذا، بمحل ما انتم بكون النقاش تبعكم نقاش هذا النوع من المقاومة أو هذا النوع من المقاومة، أكتر من فكرة أنه هذه السلطة أو هذه السلطة أو غزة أو رام الله أو حماس أو فتح، صح؟ أكيد. هاي الشغلة تغيرت أكيد. طيب عم بوضح لي أكتر فكرة كمان الخطاب، أو كمان من مكان تاني كيف الفارق بالأجيال والجيل الجديد عم بتعرف عليه أكتر. بس كمان إذا بدي أرجع لمرحلة ما بعد 7 أكتوبر، بنفع مرة تاني تعطيني هيك نتذكر أنا وياكي مجموعة من النشاطات اللي كانت بتصير، أو الأحداث والأخبار اللي كانت بتصير. لأنه أنا متابع، فكنت بعرف أنه مثلا في جامعة ميشيغان كان في ملاحقة لطالبة، في جامعة تانية عم بنعمل الدوكسينج لمجموعة من مجموعة من الطلاب، في جامعة ثالثة عم بتلاحق طاقم أو طبيب أو دكتورة أو دكتور في جامعة محددة. فكانت الجامعات كمان تحديدا في أمريكا كان فيها حراك مش بسيط، صح؟ أكيد. ممكن تحكي لي عنه؟ فهاي الشغلة يعني كانت موجودة بعد
7 أكتوبر وحتى قبل 7 أكتوبر. يعني في ما بعرف إذا بتعرف في دكتور اسمه ستيفن سلايتا أيضا، كان بجامعة بولاية إلينوي. دكتور كان بيحكي عن فلسطين وطردوه من الجامعة. وهاي أظن مو متذكرة أي سنة، بس يعني صار لها سنوات، يعني من زمان. هاي يعني الناس كانوا زي ما حكيت يعني كانوا نشيطين، وكانوا الصهاينة كمان إنه يحاولوا يطردوا الناس ويقوموهم. ونفس الشيء هلا بعد أكتوبر 7 أكتوبر، أنت حكيت عن اليونيفرسيتي اوف ميشيغان والدكتور هذيك اللي صار فيها، بس كمان في بأي جامعة كانت أظن بهارفارد جامعة اللو قانون. كان في وحدة نفس الشيء، كتبت إشي عن فلسطين ونشرته، وكان عندها كانت راح تتخرج هاي السنة، فمعطينها لا يعني لقت إنه شغل بعد ما تتخرج. فبعد ما نشرت هذا اللقاء نشرته، راحوا قالوا لها إنه لا، ما بدنا إياكي تشتغلي معانا. وفي أشياء كتير هيك صارت، إنه يعني الطلاب النشيطين يا إنه الجامعة يعني تحكي لهم إشياء أو تعملهم suspension، أو إنه بالشغل يطردوهم، أو يعني في مواقف كتير هيك صارت. طب رؤى، بلشنا نحكي إحنا عن طلاب من أجل العدالة لفلسطين، بس كمان في مجموعات تانية موجودة فلسطينية اللي من كترها حتى يعني الخطاب، في فرق بالخطاب بينهم وبين بعض، وفي فرق في التنظيم، وفي فرق في التاريخ، وفرق بالتبعيات، وفي خلافات وتوازنات. بحب أعرف أكتر، لأنه في وجهة نظر أو في تفكير أو انطباع عند الناس أنه هدول الطلاب فعليا مش منظمين، أو ما في حالة منظمة موجودة عندهم. فبنفع تحكي لي أكتر عن أهم المجموعات اللي موجودة في الجامعات في أمريكا اللي فاعلة وشغالة في تنظيم الحراكات اللي قاعدة بتصير. يعني منظمات غير ال SJP ولا ال SJP نفسها؟ غير ال SJP كمان. أوكي. هو غير ال SJP كتير في منظمات في حركة الشباب الفلسطينية اللي بيشتغلوا كمان مو بالجامعات نفسها، بس بالكوميونتي، وبيشتغلوا مع ال SJPs نفسهم بالجامعات. فهاي من أكبر المنظمات بأمريكا اللي كتير يعني بيشتغلوا لقضية فلسطين. وفي منظمات تانية، في مثلا IMEU Institute for Middle East Studies، بيشتغلوا في منظمات يعني بيشتغلوا على أشياء مختلفة. يعني في ال USCPR ال US Campaign for Palestinian Rights، هذول بيشتغلوا أكثر شيء يعني بالقانون، إنه عشان أمريكا ما تبعت فلوس لإسرائيل وهيك إشي، هيك شغلهم. يعني المنظمات مثلا زي حركة الشباب الفلسطينية بيشتغلوا أكثر إشي مع المساجد، ومع الانستيتيوشنز العربية اللي موجودة بالكوميونتي. فهدول يعني الحركة بأمريكا بالعكس يعني منظمة، وفي مش بس الطلاب منظمين، بس المنظمات، يعني المنظمات كلهم بيشتغلوا مع بعض. طب مادام في هذه الأجسام كلياتها اللي موجودة، وكيف أنت بتحدي لي إياها، يعني PYM مش ناس سهلين، ولا عددهم قليل، ولا هم فعليا بلشوا يشتغلوا من 7 أكتوبر. نفس الشيء SJP، نفس الشيء يعني كل المجموعات والأطر اللي سميتيها. ليش هذا الحراك فعليا، إذا بدي أعتبره أنه تأخر بالشغل والعمل ما بعد 6 أشهر أو أكثر من 6 أشهر من الإبادة لبلش يطلع؟ هل كان في قبله فعليا أشكال تانية، ولا كان في
يعني بنعرف انه كان في مظاهرات كبيرة بتطلع، وهذه الأطر كلياتها كانت بتنظم ومشاركة. مثلا المظاهرة في واشنطن أكيد كان في بجزء 40 إطار أو 40 مجموعة اللي بتشتغل فعليا على تنظيم المظاهرات الكبيرة وهيك. بس بنفس الوقت في فضول أعرف انه طب أوكي، إذا في هذه القدرة من التنظيم على تنظيم هذا الحراك كلياته في أكتر من جامعة، ليش تأخر؟ هو شوف إحنا يعني صرنا يعني الحركة بأمريكا من يعني كانت موجودة من وقت 7 أكتوبر، بس كان بشكل مختلف. يعني كان في مظاهرات، وكان في بالجامعات بيسموهم walk outs و sit ins وهاي الأشياء المختلفة. فهاي الشغلات كلهم كانوا موجودين، بس الميديا ما كانت تحكي عنهم بالطريقة اللي هلأ بتحكي عنهم. يعني بعد ما الطلاب مثلا جربوا وعملوا الست إنز وعملوا ووك أوت وعملوا بروتست وعملوا يعني كل الأشياء، كل هاي الأشياء بالأخير إنه خلص، يعني هلأ شو يعني هاي الأشياء الميديا ما عم تحكي عنها، وما عم نحس يعني ما يعني بدنا إشي أقوى. عشان هيك بدت هاي آخر موجة الانكامبمنتس. بس يعني مو إنه ما كان في إشي قبل، بس إنه هاي آخر موجة وأقوى موجة، عشان نزيد الضغط على الحكومة الأمريكية وعلى الحكومة الإسرائيلية. يعني أنت بتقصدي أنه دايما كان في نشاطات وفعاليات، الفارق بس بالتغطية الإعلامية؟ بالتغطية الإعلامية، وبعدين إنه هاي يعني شو اسمه، اتغيرت طريقة النشاطات. يعني لهاي شغلة الانكامبمنتس هي جديدة، فهذا التغير. بس هذا إنه يعني عشان يعني to build upon اللي كان موجود قبل، إنه يعني اللي موجود قبل على ما قبله أو بالضبط. طب من ناحية تانية كمان، من بداية 7 أكتوبر في المقابل كان في قمع، صح؟ يعني كمان مبكر، مش الصور بس اللي شفناها من الشرطة، يعني كمان كان في تهديدات، وكمان كان في ملاحقة، وكمان كان في قضايا بظن على أجسام ومجموعات لليوم شغالة، صح؟ ممكن تحكي لي على شكل القمع اللي كان من بداية 7 أكتوبر؟ فكان في من بداية 7 أكتوبر، يعني أو يعني مثلا بجامعة ميشيغان عملوا بروتست، عملوا مظاهرة إنه زي يعني بتشبه المظاهرة اللي عملوها بكولومبيا الأسبوع الماضي، إنه أخذوا العمارة وسموها باسم تاني، يعني عمارة هند بدل عمارة هاملتون. وإجوا الشرطة، و أظن إنه سجنوا 43 واحد بهديك الوقت، وهذاك كان بشهر نوفمبر، يعني بشهر 11. كان في يعني الحركة يعني موجودة، وزي ما عم تحكي التهديدات وهاي الأشياء كمان كانت موجودة بجامعات مختلفة. وأظن هلا عم هسه قاعد بتذكر كمان براون، انه كان صادم، او كان في صدمة فعليا، انه الشرطة دخلت على الجامعة جوا ونسقت مع إدارة الجامعة واعتقلوا الطلاب، وبعدين صار في عليهم تهم، وبعدين صار في مظاهرات لإسقاط التهم، صح؟ أيوة. يعني أظن في براون كمان كان النقاش إنه لأول مرة الشرطة أو إدارة الجامعة الأمن تبع الجامعة وإدارة الجامعة بتتعاون مع الشرطة، وبظن الشرطة وقتها احتجزت الطلاب داخل مبنى وعملت لهم الإفادات أو الأوراق القانونية تبعتهم، وبعدين طلعتهم. أيوة. ذكرت. يعني رؤى عم تحكي لي انه كان في مجموعات، وكان في نشاطات، وكان في قمع موجود باكثر من شكل. وعلى فكره كمان فكره انه كان في طفل كمان انقتل، وكان في طلاب الثلاثه في براون اللي انطخ عليهم، وواحد فيهم اليوم على الكرسي المتحرك الويل تشير. فبنحكي على طوال الوقت انه كان في احداث كتيره، بس شوي شوي عم بقتنع باللي انت بتحكيه، انه كمان في لحظه اعلام اللي ساعدت بتكبير هذا الحدث.
يعني ساعدت كمان بأنه يكون في حماس أكتر ومشاركة أكثر. أكيد بالضبط، أيوة أكيد. طب شو كان أثر الإعلام، التغطية الواسعة للإعلام في تطوير الأحداث أو بتطوير والمشاركة الأوسع للطلاب؟ كتير أثرت، لأنه الناس زي ما حكيت إنه كتير تحمسوا وشافوا إنه هاي الشغلة، يعني هاي أخيرا شغلة عم نعملها وعم بتبين بفلسطين. يعني هاي شغلة إنه هلأ بنشوف الصور والفيديوهات بغزة، إنه الناس كاتبين إنه شكرا للطلاب بأمريكا. فأظن إنه الطلاب هون هاي شغلة الإعلان كتير أثرت عليهم، لأنه صاروا يعني صرنا إحنا بنشتغل 6 أشهر وبنعمل نشاطات وبنعمل أبصر إيش، ويعني صعب الواحد إنه ما يحس إنه هاي الشغلة ما عم توصل فلسطين. فالإعلان يعني الإعلان الكبير اللي صار، وهلا الميديا كفرج اللي صار كتير، أظن إنه أثر على الطلاب خلى الحركة أقوى. أوكي. طب الحراك هذا أنت بتفكري لوين ممكن يروح؟ وإن شاء الله هلأ عم نشوف بالجامعات المختلفين أشياء مختلفة. فمثلا بكولومبيا بتعرف يعني اللي صار، جابوا الشرطة تبعت نيويورك، و كتير اعتقلوا الطلاب وشدوا عليهم كتير. ففي جامعات زي هيك، وفي جامعات تانيين كتير في جامعات لسه لهلأ مستمرين الانكامبمنتس. إن شاء الله إنه هدول بدهم يستمروا، ومش بس يستمروا يعني هاي السنة بس، السنة الجاي والبعدها لحد ما الجامعات إنه ترد على الطلاب شو اسمه، يشيلوا الاستثمارات يسحبوا الاستثمارات. يسحبوا الاستثمارات بإسرائيل بالكمبانيز التانيين اللي عم بيساعدوا إسرائيل. فهاي الشغلة يعني يعني إحنا قاعدين عم نحكي إنه هاي مش يعني ما بدت هلأ وما رح تخلص هلأ، رح تستمر. طب من مكان تاني، شو الفرق بين كل جامعات؟ يعني بنفع تحكي لي عن خصوصية أو شيء بيميز كل جامعة عن التانية؟ لأنه إحنا بنتعامل معهم كلهم الجامعات الأمريكية وهم قطع يعني. هلا في أكتر من شغلة. أظن إنه يعني في أول شغلة مهمة، محل الجامعة كتير بيفرق. فمحل الجامعة موجود بأي ولاية، بأي مدينة، بأي هاي، لأنه الحركة يعني في جامعات مثلا موجودة بمدن كبيرة، في عرب كتير بالمدينة، وفي مسلمين وفلسطينيين كتير بالمدينة نفسها، وفي جامعات موجودة بمدن صغيرة وما فيها عرب كتير وما فيها فلسطينيين كتير. بيفرق يعني زي أعطيني أمثلة. أوكي. يعني مثلا كولومبيا موجودة بنيويورك، أو UCLA جامعة كاليفورنيا بLA. هدول جامعات كبيرة بمدن كبيرة. بس في جامعات مثلا جامعة كورنيل بمدينة نيويورك بس، أو قصدي سوري بولاية نيويورك بس مو بمدينة نيويورك، فبمدينة صغيرة. ونفس الإشي جامعتي أنا جامعة بنسلفانيا، هي الجامعة نفسها كبيرة بس بمدينة صغيرة. فهاي الشغلة بتفرق، لأنه يعني شغلة يعني احنا هلا عم نحكي عن الميديا وعن الكفرج، كتير بيفرق، لأنه احنا يعني في أسماء كتير عم نسمعها، اسم كولومبيا، اسم NYU، اسم UCLA، University of Michigan. هدول يعني الأسماء الجامعات الكبار كتير بيبينوا بالميديا، بس الجامعات الصغار كتير كمان عم بيشتغلوا نشيطين وفي حركة قوية، بس إنه ما بيبينوا كتير بسبب محلهم. فأنا ليش بحكي إنه هاي الشغلة؟ عشان أورجيك إنه قوة الحركة لسه أقوى من اللي إحنا شايفينه. يعني في جامعات أكتر من اللي إحنا شايفينهم، وفي طلاب أكتر من اللي إحنا شايفينهم. قوة الحركة أكتر من اللي إحنا شايفينها. شو إحنا مش شايفين في الإعلام؟ مو شايفين يعني
أول إشي الأرقام زي ما حكيت، يعني الأرقام، يعني إحنا لما نطلع على بالإعلان، يعني نفس الأكمل الجامعة اللي بيحكوا عنهم هذول الجامعات كثير مهمين، بس يعني في أكثر من 100 جامعة هلأ حالياً عم بيعملوا الانكامبمنتس هدول، الحركة بالجامعة، وهاي الشغلة ما بنحكى عنها بالإعلان، ما بنحكى عنها بالإعلان. ومش بس هيك، بس كمان الأشياء اللي ما بنشوفها، يعني هلا يعني إحنا بنحكي عن الجامعات نفسها والطلاب بالجامعات، وأكيد الطلاب هم اللي عم بيعملوا يعني هم النشيطين أكتر شيء، بس الكوميونتي حوالين الجامعة كتير عم بيساعدوا كمان. فيعني صارت هاي الشغلة، صارت الحركة مش بس بالجامعة، صارت بالمدينة كلها، جايين الناس يساعدوا ويناموا بالانكامبمنتس، يعطوا للطلاب الأكل، ويعطوا للطلاب الأشياء اللي بيحتاجوهم. ف يعني هاي الحركة حركة بالجامعات، بس صارت حركة يعني على مستوى الجاليات يعني كمان. طب شو انت هلا فعليا انا عم بتخيل انه الطالب عم برجع لاهله، لبيت اهله، فبيت اهله كمان عم بيكون في نقاش، والجالية بحد ذاتها زي كأنه عم ترجع تبني حالها هلا من اول وجديد، لانه في سبب انهم لازم يشتغلوا. وبظن هلا انت عم تحكي لي قال ايه فيها جالية فلسطينية كتير كبيرة، صح؟ ففعليا يعني الجامعة عم بتكون سبب ممكن بتفعيل الجالية ونشاطاتها كمان. كيف عم تحكي انت زي ما بتحكي انت؟ أكيد. الجامعة نفسها، وكمان الطلاب نفسهم، يعني هدول الطلاب هلأ راجعين عند أهلهم، يعني عم بيحكوا لأهلهم قصص يعني الشرطة هيك عملوا فينا، والجامعة هيك عملت فينا، يعني إنه هدول الأحداث اللي إحنا مرينا، التجربات اللي إحنا مرينا فيهم. فهاي الشغلة كثير بتأثر مش بس على الأهل، بس على العيلة كلها، على الإخوان والإخوات الموجودين. يعني الناس، يعني بعرف أنا وماما وبابا لما حكيت لهم هيك اتضايقوا، زعلوا إنه ليش هيك بالجامعات بيعملوا هيك بطلابهم، ليش عم بيتصلوا مع الشرطة ويجوا ينزلوا ضرب بالطلاب. فبيصيروا الأهل والعيلة نفسها، الانفعال بيصير أكبر وأقوى، لأنه يعني بيشوفوا اللي صاروا بعيلتهم هم، إذا فاهم علي. طيب من مكان تاني كمان، كل مجموعة شاعر أنا أنه أنت حكيتي بالأول على شكل تنظيم وشكل خطاب، كمان ما بدي أبالغ بفكرة أنه كلياتهم زي كأنهم عم بيشتغلوا بنفس واحد أو طريقة واحدة. يمكن المطالب بتشبه بعض، يعني سحب الاستثمارات والشفافية، ترانسبيرنسي، صح؟ وسحب الاستثمارات أو كشف فعليا كل الاستثمارات تبعت الجامعة، عشان تقدروا تشوفوا انه اذا في استثمارات موجودة مع الاحتلال. بس بنفس الوقت كل جامعة او كل حراك داخل جامعة عم بخلص اموره، بعمل اتفاق او ديل مع الجامعة بشكل لحاله بناسبه. يعني بتلاقوا الجامعة الفلانية والطلاب اللي موجودين فيها عملوا ديل قوية، او جامعة تانية عملت ديل تمام يعني، وجامعة ثالثة عملت ديل ضعيفة، صح؟ وفي من كل الأشكال أكيد. طيب ليش هيك الاشي عم بصير؟ هو شوف، يعني هلا في منظمات، في جامعات، منظمة SJP صلها موجودة 10 سنين أو 20 سنة، يعني صار موجودة وقت طويل. وفي جامعات SJP بدت فيها الشهر الماضي يعني هلا الطلاب شافوا اللي عم بيصير وتضايقوا، وحكوا إنه يعني لازم نعمل إشي، ويعني صاروا نشيطين قبل شهر أو قبل شهرين. فأظن إنه لازم، يعني هاي الشغلة مهمة، لأنه بدنا هدول حتى الطلاب اللي عم بياخدوا الديلز اللي ما يعني ممكن مش أقوى ديل بالدنيا، هدول الطلاب يعني عم بيبذلوا عم بيبذلوا جهودهم اللي على قدرهم.
فإحنا أظن إنه يعني هلأ عم نحاول يعني نضلنا نساعد بعض عشان السنة الجاي زي ما حكيت هاي الشغلة تستمر. وحتى لو يعني الSJP بدت مثلا قبل شهر أو قبل شهرين والطلاب جداد ولسه هلأ عم بتعلموا وعم بيصيروا نشيطين، إنه السنة يتشجعوا ويضلهم يستمروا عشان يعني تقوى الحركة. طيب رجعيني لمرحلة 7 أكتوبر. بعتقد إنه ال NSJP أو ال أو أفرع من لل SJPs طلعوا بيانات أو طلع في بيانات تسببت بمشاكل، صح؟ وصار في ملاحقة أو إغلاق أو تهديدات، صح؟ في بعض الجامعات. نعم. طيب بنفع تحكي لي أكتر عنها هذيك المرحلة؟ لأنه أنا بتذكر وصلنا الخبر بمعنى أنه هو حظر مجموعة طلاب من أجل العدالة بفلسطين، بعدين صرنا نعرف أنه بعض الأفرع كانت مطلع بيانات أو طالع بيان ما موقف من 7 أكتوبر ومن الأيام اللي بعدها، واللي انفهم فعليا بسياق احتفاء أو احتفال بلحظة 7 أكتوبر وعدم إدانة أو دعم أو كذا، يعني تفاصيل ما. بنفع تحكي لي عن هديك اللحظة؟ لأنه في فارق بين بظن أنه اللحظة والقمع اللي صار في بداية 7 أكتوبر يمكن يكون واحد من الأسباب اللي أخر حجم المشاركة، إذا بدي أحكي فعليا، والنوع تبع اللي إحنا قاعدين بنشوفه اليوم. هو في هاي يعني الشغله اللي عم تحكي عنها اكيد صارت في جامعات زي مثلا براندايس يونيفرسيتي، سكروا المنظمه كلها. يعني هلا بطل في SJP بجامعه براندايس بسبب هالشغله. وفي بجامعات مثلا زي جورج واشنطن يونيفرسيتي، هاي جامعه بالعاصمه BDC، وقفوا المنظمة لوقت مؤقت. يعني هلأ صارت نشيطة، بس قبل الجامعة حكوا لهم إنه لا، بعد اللي صار بأكتوبر 7 لازم توقفوا. فهاي الشغلة كمان زي ما حكيت أكيد صارت وأخرت وأثرت على اللي عم بصير هلأ، لأنه الطلاب وحتى سوري هي آخر واحدة كمان بكولومبيا نفس الشيء. يعني هلأ شايفين القوة اللي عم بصير هلأ بكولومبيا. كولومبيا الSJP الفصل الماضي الجامعة وقفت منظمة فرع الSJP بهذيك الجامعة. فاللي يعني الجامعات والشرطة والحكومة الأمريكية جربت أكثر من طريقة إنه يوقفوا أو حركة الطلاب. بس زي ما عم نشوف يعني حركة الطلاب قوية وما راح تتوقف. طب إذا بدي أحكي بس على كولومبيا، يعني صار واضح لي هلأ أكتر. إذا بدي أحكي بس على كولومبيا، إحنا عم نحكي على مستوى تنظيم، بس بنحكي كمان على فكرة أنه في مجموعة من الطلاب اللي قرروا يعتصموا، صح؟ هدول مش تابعين للSJP، صح؟ يعني هدول تابعين لمجموعات ولا هم أفراد؟ أعيد. عم بجرب أفكر إذا الخطوة الأولى من الاعتصام أو فكرة اللحظة اللي انحطت فيها الخيام، اللي بنحكى إنه كان في 60 طالب إجوا وبلشوا هذه الحركة. أوكي، إذا هذه الحركة كانت منظمة أو مش منظمة بمعنى الحراكات أو المجموعات اللي كنا نحكي عنها PYM و SJP وكذا هم جزء من التنظيم، أو فعليا أنه في مجموعة من الطلاب قررت تعمل هذا الشيء والSJP بعدين لحقوها، صح؟ لا، هي منظمة. يعني هم يعني الجامعة شالوا اسم الSJP، بس الطلاب والمنظمة لسه موجودة حتى لو الجامعة عم تحكي إنه مو موجودة. فهاي الشغلة أكيد إنه في طلاب إجوا بس هيك يعني عملوا شيء مع بعض، بس لا، المنظمة نفسها كانت موجودة. يعني أنت بتحكي لي إنه بداية الحراك في كولومبيا كان SJP؟ كان SJP وفي منظمة بيشتغلوا معاها اسمها الكواد، كولومبيا يونيفرسيتي Apartheid Divest اسمها. فهي الSJP والكواد مع بعض بدوها.
اوكي. طيب نفس النقاش خليه كملي لي عليه اللي هو بقضية الشراكات المحلية. اليوم الحركات اللي قاعدين بنشوفها هي في جزء عم بيكون في شراكات وحلفاء لإلكم من مجموعات تانية، صح؟ أها. نعم. عم بيساعدوا، عم بيعملوا دور مهم، يعني عم بيكون في دور مهم أو إضافة مهمة لإلهم. أكيد. هو المهم إنه يعني إحنا هلأ الحركة بالجامعات ما بدنا إياها تكون بس المجموعة الصغيرة اللي هم اللي عم بيعملوا كل شيء. لازم تكون حركة كبيرة وطلاب من كل المنظمات الموجودة وناس من الكوميونتي نفسها، يعني كلهم يجوا مع بعض. فهدول يعني هاي الشغلة كتير أظن إنه قوت وأثرت على الحركة، حركة إنه تورجي إنه هدول مش بس مثلاً 10 طلاب هيك قاعدين بدهم يعملوا إشي بس، بالعكس إنه هاي الجامعة كلها، كل طلاب الجامعة بيدعموا فلسطين. فلازم الجامعة يعني تسحب الاستثمارات وهيك إشي، لأنه كل الطلاب عم بيحكوا لهم نفس الشيء. طب رؤى، كل مجموعة بتيجي ومعها خطابها ومعها طريقة تفكيرها ومعها الأيديولوجيا تبعتها، كيف تتصرفوا بفكرة ضبط الميدان؟ يعني محاولة التحكم أو إدارة الميدان لما بيجيكي مجموعة فرضا من اليسار الأمريكي بدها تشتبك مع الشرطة، أو مجموعة تاني فعليا بدها تحرق أو بدها تكسر، تمام؟ أو مجموعة فعليا بدها تيجي تحكي إنه إحنا مع المقاومة المسلحة في فلسطين وكستيتمنت بدها تطلعه، ومجموعة تاني تحكي إحنا مش لازم نطلع هذا البيان. هذه الفوارق اللي موجودة ما بينكم على مستوى كيف تندار، ولا أصلا ما بتندار؟ فهاي الشغلة، يعني هاي الشغلة زي ما حكيت موجودة بكل محل. بس يعني أظن يعني أهم إشي إنه يكون في بتسميه leadership، يعني إنه قيادي. يكون في إنه القيادة تكون قوية. لأنه يعني إذا القيادة قوية، ممكن يكون في فرع يحكي هيك وفرع يحكي هيك وفرع يحكي هيك، بس بالأخير القيادة موجودة. فقيادة الSJP أظن إنه يعني كتير مهمة بمساعدة هالشغلة. وغير هيك كمان إنه أهم إشي هلأ إنه نوقف العنف اللي عم بصير بغزة. فهاي الشغلة كمان إنه حتى لو في فرع هيك وفي فرع هيك وفي فرع هيك، كلنا عم نشتغل لنفس الشيء، والجولز نفس الشيء. يعني في طريقة تفكير مختلفة بين الناس أكيد، بس إنه المنظمة نفسها بتجيب الناس كلهم مع بعض عشان يشتغلوا من أجل نفس الشيء. بس اليوم في شيء بتجاوز الSJP، يعني هي الSJP مش المتحكم الوحيد. في مجموعات تانية، في ناس بتيجي بتعمل فعالية تانية، بتحمل خطاب تاني. واليوم أنا عم بسأل هذه الأسئلة ويعني يمكن مش محتاجين نخوض تفاصيل، بس عم بيكون في مشاكل اليوم موجودة على مستوى الخطاب، إنه نحكي هيك أو ما نحكي هيك، أو مش لازم نحكي هيك. والشوي الإشي عم بيطلع، عم بتطور لمرحلة بيانات في الإعلام، أو عم بنحكي عنه أكتر شوي فعليا لبرا. فبفكر إنه أوكي، الهدف تمام ممتاز، إنه بدكم توقفوا الحرب اللي موجودة في غزة، بس عم بجرب أفهم إنه تحت هذا الهدف اللي موجود في أهداف صغيرة موجودة تانية لصالح كل مجموعة ولصالح كل حراك. وبنفس الوقت فعليا في أكتر من خطاب مختلف على مستوى فلسطيني بينكم وبين بعض، وعلى مستوى كمان فلسطينية بعلاقتكم مع المجموعات الأمريكانية. شوف، أنا بالنسبة إلي أظن إنه هلأ أهم إشي إنه نضلنا اليونيتي تكون قوية. يعني إنه لأنه يعني هاي الأشياء، يعني الصهاينة هيك عم بيحكوا عنا صح، والحكومة الأمريكية هيك عم تحكي عنا، والهيك هيك عم بيحكوا عنا، نصير إحنا نحكي عن حالنا بنفس الطريقة. إنه يعني ما بدنا، يعني هاي شو اسمه distractions، تشتيت. مش يعني مو هلا، يعني هلا بدنا نضلنا مركزين على الهدف. واظن انه هاي بالنسبه إلي هذا اهم شيء.
شكرا، اللي انت حكيتيه كتير حلو دبلوماسي بشكل عظيم يعني. تمام، وانا كمان يعني حلو الوحدة وبدنا بس كيف عم بتديروا الشيء؟ يعني واضح انه اليوم في وجهات نظر مختلفة. مش قادر اشوف انه اللي انت بتحكيه القيادة اللي هي الاس جي بي عم بتجمع الناس كلها تحت اطار، ومش مزبوط. مش عم بصير هذا الحكي، مش عم بيكون في تحكم بشكل الخطاب او بانه شو نحكي وشو ما نحكي. وبدي احكي من مكان تاني على تويتر يمكن بنشوف الشيء بشكل اوضح، يعني بمعنى انه ممكن يطلع فلان الفلاني يحكي انه اجا ضيفي او اجا ضيف على الجامعة عنا، وتطلع فلاني تحكي انه she's not welcome. اوكي، او انه لا اهلا ولا سهلا بفلان الفلانيه او فلان الفلاني، بس في مجموعه تانية عم بترحب فيها. فبقصد في تباينات، في شيء عم بنشوفه. تمام، في وحده على الهدف، بس تحتها في فوارق يمكن لما نشوفها تحكي لي عنها اكتر. يعني بظن بتساعديني ابني توقعات موضوعيه واقعيه من الحاله اللي موجوده. فمعلش بدي ديتيلز، تفاصيل. آه هو يعني التفاصيل، الشغلة زي ما حكيت إنه موجودة. بس إحنا هلأ حاليا الاستراتيجي اللي عم نحاول نعمله إنه نصير يصير في حكي بين الأفراق المختلفة، عشان هاي الشغلة ما تصير يعني ما تصير إنه الناس ما يركزوا عليها. لأنه إذا يعني في زي ما حكيت يعني بدنا نضلنا التركيز يضل على الهدف. يعني بالاستراتيجية إذا بدك تعرف يعني من جامعة لجامعة هاي الشغلات لما تصير بنقعد بنعمل conversations، بنعمل الحكي between هذا الفرق وهذا الفرق، هذا هيك رأيه وهذا هيك رأيه. طيب إحنا هلأ أوكي إحنا فهمنا إنه هيك رأيكم، بس بنعرف إنه في هدف واحد. فهلأ حاليا يعني هذا الرأي ما رح يتغير، صح؟ يعني بالمستقبل نقدر يصير هيك، هذا الفلان يعمل هيك وهذا يعمل هيك. بس بهاللحظة هاي شو اللي لازم نعمله عشان خلص ننضم ونصير وان، وما نضل يعني ما نتقاتل بين بعض. انت بتفكر انه ما رح تتقاتلوا مع بعض ولا رح تتقاتلوا مع بعض؟ ورح نتقاتل مع بعض، بس يعني أنا زي ما حكيت يعني هلا برأيي إنه مش يعني إذا قعدنا نتقاتل مع بعض ونتقاتل مع الصهاينة ونتقاتل مع الشرطة ونتقاتل مع الجامعة ونتقاتل مع الأبصر، يعني ما رح شو يعني ما رح يضل إشي لفلسطين. فعشان هيك بضلني أقول إنه لازم يعني يعني هاي الشغلة موجودة، بس الهدف واحد. بنفع أعرف إذا في شو الفوارق اللي موجودة اللي بتتقاتلوا على أو ممكن تتقاتلوا عليها؟ هو أظن أنت يعني حكيت عنهم الأشياء يعني أكبر شيء أو الأشياء الموجودة أكتر شيء اللي هم حكيت عنهم. وفي الأشياء تفرق من جامعة لجامعة، يعني بكل الجامعات في منظمات مختلفين وناس مختلفين وجروبات مختلفين. وهاي زي ما حكيت كمان يعني الشغلة موجودة، بس إنه ما أتوقع إنه موجودة لهالدرجة إنه يعني أهميتها أو كبرها أكبر من الشغل الوحدة نفسها. يعني بتقصد إنه الخلافات اللي موجودة هي لساتها under control ما بين قوسين؟ I think for the most part يعني أكيد في أحداث لا، بس عام بشكل عام. طب احكي لي أنت مع الراديكالية بالخطاب هذه الفترة؟ يعني to be radical في الخطاب بالسياسة، في البيانات، بشو تحكي وشو ما تحكي. هلأ في وجهتين نظر عم بتكون عندكم هلأ، إنه الواحد يكون إنه سهل أو it's easy to be radical، يعني هيك إنه الواحد يكون ويرفع السقف ويحكي لازم نعمل كذا ولازم ندعم كذا ولازم نهتف لكذا ولازم نرفع صورة كذا. وفي الحدا التاني اللي بيحكي لا، إنه إحنا لازم نكون موضوعيين واقعيين أكتر.
وبنشتغل ضمن خطة ما بسقف واضح، بتحسي بلحظة مثل هاي أنتي بتميلي لأي طرف أكتر؟ لا، أظن إنه لازم نرفع السقف. يعني بهذا الوقت لازم، هذا الوقت إنه يعني هاللحظة إنه كل أمريكا عم تطلع على الحركة الطلابية والعالم كله هيك. يعني أظن إنه هاد يعني هاي لحظة ما رح ترجع لنا. يعني هاي لحظة ممكن إنه مرة بالحياة الواحد يشوفها بهالقوة وبهالدرجة. بالنسبة إلي لا، أظن إنه هلأ وقت لازم نرفع السقف، بس نرفع السقف بطريقة استراتيجية، إنه مش خلص لآخر يعني في سقف، مش إنه ما في سقف وخلاص، بس يعني في سقف بس نرفعه. بالله احكي لي، اشرحي لي إياه، شو يعني هاي إنه نرفع السقف بس في سقف؟ يعني بحالة الخطاب فعليا أو الممكن اليوم اللي أنت موجودة فيه، الشيء الممكن أو الطريقة اللي أنت بتفكر فيها، ممكن تحكي لي لحد وين أنت بتقدري؟ يعني مش أنت كحراك فعليا لوين بقدر؟ وشوف يعني مثلا هلأ في هاي جملة من المية للمية، فلسطين عربية. هاي من المية للمية، أكيد إنه شفت على تويتر وشفت على شو اسمه على النوز إنه هاي شغلة يعني الصهاينة كتير يعني مركزين عليها. ف إحنا هلأ إذا ما بدنا نرفع السقف وما بدنا نعمل شيء، بنبطل نحكي هالجملة. بس بنعرف إنه هاي الشغلة غلط، إنه هاي يعني إنه عن جد من المية للمية فلسطين عربية، فما بينفع إنه ما نحكيها. فلازم نضل بهالطريقة، لازم نضل إنه شو اسمه البوليتكس تبعونا قويين، الديسيبلين تبعنا قوي. ما بنقدر إنه يعني في خطوط حمراء ما بنقدر إنه خلص إنه نصير نحكي اللي بدهم إيانا نحكيه. بس كمان إنه الواحد يعني إحنا هلأ الناس، الجمهور الأمريكي حتى اللي ما بيعرف عن فلسطين كتير صار يعني يسأل إنه ليش هيك إسرائيل عم تعمل، وليش عم بيقتلوا بها الناس، وليش يعني في الاتنشن صار كتير، والناس اللي ما بيعرفوا إشي صاروا يدعموا شوي. فأظن برأيي إنه ما بدنا كمان من 0 ل100، إنه يعني ما بدنا ما نحكي أي شيء بيزعل الناس، وبنفس الوقت ما بدنا الناس اللي هلأ أو اللي أول مرة عم بيعرفوا عن فلسطين ما بدنا نخسرهم. فعشان هيك عم بحكي إنه أظن إنه لازم نرفع السقف، بس إنه نرفعه بطريقة استراتيجية، وبطريقة إنه تساعدنا بالمستقبل. طب رؤى على مستوى شخصي، كتير شخصي هلا، يعني بس رؤى اوكي، جاوبي عن رؤى بس هلا، مش الحراكات والمجموعات. ما بعد 7 أكتوبر وما بعد الإبادة، يعني ما بعد بنحكي على أكتر من 6 أشهر فعليا، من كتير أحداث صارت. بنفع تحكي لي شو تغير فيكي بطريقة تفكيرك على مستوى سياسي وعلى مستوى عام وعلى مستوى شخصي خاص؟ أكيد. أنا سوري. صح. صح. تسلم. بتعرف كنت عم بحكي مع حدا هديك اليوم، كنت عم بحكي مع حدا و كان عم بيحكي لي إنه يعني أنا لما كنت صغير كنت أحس إنه المقاومة هناك بفلسطين، إنه يعني هناك يعني إحنا هلأ فلسطينيين موجودين هون وبنحكي عن فلسطين وهيك إشي، بس بالأخير خلاص المقاومة هناك. بس إنه هاي اللحظة حسستنا إنه لا، المقاومة هون، يعني هي الناس هون، والحركة هون، والشعور يعني يعني طريقة رد الحكومة، وطريقة رد الجامعات، ورد الشرطة. الواحد صار يحس إنه إحنا عن جد عم نعمل شيء هون، واللي بنعمله بأمريكا كتير بيأثر، مش بس شوي، لأنه لو ما كان يأثر ما كانوا لهالدرجة يحاولوا يوقفوا الحركة. فظن هاي الشغلة بالنسبة إلي كتير حسيت فيها آخر 6 أشهر،
إنه حسيت يعني بالأهمية اللي بنعمله هون. أكيد يعني قبلها كنا نحكي وأفهم، بس هذا شغلة الإحساس كتير يعني تغير بهالست أشهر. وبنفس الوقت يعني حسيت، أو خليني أزيد كمان يعني هاي الشغلة. وبعدين الشغلة الثانية أظن اللي حسيت فيها كتير إنه الجيل الفلسطيني الصغير يعني رح نحرر فلسطين عن جد. يعني ما في أي واقع تاني، أي أوبشن تاني. لازم نحرر فلسطين، ولازم نحرر فلسطين مش بس بسبب اللي عم نشوفه هلا بغزة وإنه هاي الشغل رح تستمر، بس بسبب يعني قوة الريليشنشيب، الانتماء لفلسطين بالجيل الصغير ما راح. يعني كل اللي عم بصير عم بصير بعد ما يعني الأهل طلعوا من فلسطين قبل 50 سنة، قبل 60 سنة، قبل 70 سنة، ولهلأ هذا يعني الإحساس والشعور استمر. قوة الشعب الفلسطيني كتير حسيت فيه. بس بنفس الوقت الشيء الثاني اللي حسيت فيه إنه يعني وأكيد الكلنا حسينا فيه القوة يعني ما بعرف الواحد يعني شو ما حكى إنه يعني إسرائيل هيك وإسرائيل هيك، يعني ما الواحد بضله يعني بضلني أتفاجأ كل ما أشوف الصور وأشوف هذا يعني ما إشي يعني. بس يعني كيف ما بعرف كيف بدي أحكيها. يعني the brutality is endless. عارف يعني ما الواحد يعني الأشياء يعني عن جد إنه it's heartbreaking، وإشي لازم يقوينا ويقوي الحركة. فأنا بالنسبة إلي I think إنه أظن يعني حسيت إنه حسيت بالألم just بالpain اللي شايفينه. بس بنفس الوقت يعني حسيت إنه بنعرف إنه فلسطين رح نحررها. طب وعلى مستوى شخصي personal level مش شيء عام، يعني في أشياء بطريقة تفكيرك بشخصيتك، بأشياء عم بتحسي إنها قاعدة بتتغير؟ هو أنا تعلمت كتير بهالست أشهر، فأكيد يعني في أشياء كتير تغيرت. أظن إنه بالنسبة إلي الأشياء اللي تغيرت هو سؤال منيح. خليني أفكر فيه شو ممكن أحكي. هلا فكري، خدي راحتك، فكري. أظن يعني هاد إشي كان موجود من قبل، بس إنه صار أقوى بهالست أشهر. إنه يعني الجامعة مهمة والدراسة مهمة هاي الأشياء مهمة، بس ما في إشي أهم من الحركة ومن فلسطين. لأن يعني أظن إنه يعني هاي الشغلة كنت أعرفها قبل، بس زي ما حكيت يعني هاي أظن إنه يعني أكبر إشي تغير بهالست أشهر بالنسبة إلي، إنه يعني الأشياء اللي كنت أعرفها هون بمخي صرت أحسها هون بقلبي. يعني هذا إشي يعني بهالطريقة أظن هاي الشغلة تغيرت. وفي خيارات بالحياة تغيرت بتحسي؟ توجهات؟ أنا بسأل هذا السؤال، يعني عم بجرب أشوف يعني بكل جلسة بكل قاعدة عم بحس إنه في ناس كانت بدها تكمل دراسة بمكان ما مثلا بمجال حقوق إنسان، عم بتغير. في ناس كانت الكارير تبعها بمسار عم تعمل كارير شيفت. في ناس خيارات شخصية على مستوى ارتباط وعلاقات عم بتغير. في ناس علاقتها بأهلها، علاقتها بالبلد.
بتتغير. فهذا المستوى الشخصي الخاص عندي فضول أعرفه يعني مع كل ضيف، فعم بجرب أسألك عنه. آه آه I think إنه على مجال يعني من اللي حكيته يعني الدراسة، أظن إنه اللي بدي أدرسه هيك ضل نفس الشيء، وعلاقتي بالعيلة وبالبلد هاي شغلة كانت موجودة من قبل. بس اللي حسيت إنه تغير علاقتي مع الناس اللي حوالي، إنه قبلها كتير كنت أحكي إنه أوكي الناس يعني هذا مش فاهم أو ما بيعرف أو ما تعلم عن فلسطين، وما يعني هاي الشغلات، إنه excuses كتير كنت أعطي للناس. بس خلص يعني ما في بعد كل هالشغلة، كل الصور وكل الفيديوهات وكل الأخبار وكل اللي شفناه لهلأ مش فاهم قضية فلسطين. مش معقول، مو معقول. فالصبر راح خلاص، بطلت أقدر إنه يعني أوكي هذا بدنا وقت وبدنا نفهمه وبدنا هذا، ما الواحد زهق وبكفي خلاص. انتوا شايفين اللي شايفينه، يا إنه فاهمينه أو إنه مو فاهمينه وما بدكم تفهموا. ما يعني شو بدنا نعمل؟ يعني بدنا نستمر، وما في وقت، وما في ما في وقت إنه نضلنا نستنى الناس إنه يجوا شوي. خلاص بدنا نتحرك لقدام. هو بالضبط على فكرة اللي انت بتحكيه على مستوى شخصي وعلى مستوى عام نفس الشيء، بمعنى انه هذا الصبر تبع العذر الناس باتجاه مثلا انه يمكن مش عارفين، يمكن مش فاهمين، يمكن بدهم وقت، يمكن مش هاي الطريقة، او ما إلنا يعني حرام انه نشأتهم غير نشأتنا، هم ما كانوا بيعرفوا، او ضحك عليهم الاعلام او كذا. فبتحس اليوم انه ما في عذر ابدا. يعني انا بكون احكي كمان مع اصحابي انه موضوع فلسطين خلص، يعني ما في نقاش. يعني أنا مش جاي أناقش حدا. مثلا أشكال الحق بالمقام، الحق بالوجود، الحق بالتعليم، الحق بالسفر، الحق مش عارف إيش، كل هذه التفاصيل هي بطلت فعليا أشياء يمكن التفاوض عليها. وأنا بظن أنه ما قبل 7 أكتوبر كان في طريقة تفكير أنه يعني أي مجال بنفع نشتغل فيه بنشتغل فيه، يعني أي طريقة بنشتغل فيها بنشتغل فيها. اليوم لا، أنا كمان بحس أنه يعني لا صراحة ما فيش صبر يعني زي أول، وما فيش طولة وما فيش وقت يعني كمان نقضيه نضيعه كتير بانتظار كتير ناس يعني. بالضبط أكيد. رؤى أنا بدي أترك لك المايك إذا بدك تحكي أي شيء قبل ما نسكر تسكر المحل وهيك ونروح يعني، فتفضلي. مش لازم يكون في إشي يعني، بس إنه بترك لك المايك إذا في إشي بتحسي إنه بدك تحكي فيه. أظن إنه بس يعني أهم يعني الإشي اللي بدي أحكيه اللي حكيته من قبل، بس يعني إنه آخر إشي نسكر عليه، إنه يعني الجيل الصغير ما نسي وما رح ينسى. والفلسطينيين اللي عايشين بأمريكا أو عايشين بأوروبا أو عايشين بوين ما كانوا عايشين، نفس الشيء ما نسيوا وما رح ينسوا. وإحنا يعني هاي أهمية هاي الشغلة، وأهمية هاي الشعب الفلسطيني كشعب واحد. أظن إنه أهمية يعني إشي كتير مهم، وإشي عشان هيك إنه يعني إحنا بنعرف إنه قوة الحركة عم تكتر، وعم بتصير الحركة عم بتصير أقوى وأقوى. وهاي الشغلة ما رح يتغير شو ما صار. شكرا جزيلا لك، يعطيك ألف عافية. يعني هاي بالعادة تقارب باخد سياق تحليلي لمسار أطول، بس اليوم زي حسيت إنه في شيء واقف في نقاش الجامعات بدي أخوضه اليوم. يعني بدي أخوضه اليوم عشان أفهم شو هو. وأنا عارف إنه في أشياء سابقة على مستوى الفعل والتنظيم والمجموعات بتساعدني أفهم الشيء أكتر وأبني توقعاته، يعني أبني عليه توقعات موضوعية. فشكرا رؤى. شكرا يعطيك ألف عافية. خليكي معي. شكرا جزيلا لكم، يعطيكم ألف عافية. بتمنى هذه الحلقة كمان ساعدتكم تبنوا توقعات موضوعية وواقعية أكثر.
تخليكم تشوفوا زوايا مبعثرة فعليا، وتساعدنا نجمع هيك بازل تتجاوز التغطية الخبرية اللي موجودة بنشوفها يمكن بالأكثر بالإعلام العربي وخارج سياق الاحتفاء في هذا الجيل، لأنه مش لأنه الاحتفاء عليه قليل، بس لأنه بنفع نشوفه بسياق أكبر من الاحتفاء. ونحتفي فعليا إذا بدنا نحتفي بجهود سابقة وجهود لاحقة، ونقدر نبني عليه توقعات سواء بالفصل الجاي اللي هلا بدهم يرجعوا على الجامعات من أول وجديد. فممكن نشوف شيء البعض ببالغ بالتوقعات والبعض بجرب يكون موضوعي واقعي، فأحيانا بظلم. فشوي يمكن نحتاج نضل نتابع ونبني معرفة أول بأول عشان نضل هيك على الأرض بهذه الفترة تحديدا، نضل على أرض صلبة. شكرا جزيلا لكم. بدي أذكركم وأشكركم كمان مرة على مشاركتكم، أفكاركم، أسئلتكم، مواضيعكم، مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة. معي التقارب بفضل هذه المشاركة وكل مشاركة وكل دعم لتقارب ومحتوى بكون أقرب لإلكم، ونشوفكم بحلقة جاي.